الكلمة الآن سي ميسوم. ميسوم طاهر. غادي هنا الرئيس. شفتك. الرئيس، السلام عليكم. هذه وزارة التجارة، هذه c'est spécifique الرئيس. هذه وزارة التجارة، هذه spécifique الرئيس. أنا راني الرئيس، أنا مع احتراماتي نشرط الزميل تاعي. هذه وزارة التجارة، راني من دخلت كنايب راني نشوف فيها c'est spécifique. وزارة التجارة من بوكروح الى كذا، انا jamais شفت جدنا هذا شدها، ما فهمتش اللغز وراه. الوزير تاع التجارة هذا اللي قال نعلبوا اللي ما يحبناش، ها اللي عنبوا اللي ما يحبناش، التراب يجيبوا فيه تراب، ها التراب، التراب هذا نديك للمديه، تراب احمر تخدم به. شوف هذا تاع القط، تحب تاكل الدجاج اللحم. هذا كي كنت نقرا في الابتدائي يصوروا لنا واحد الطبسي فيه سكولات تاع حوته، يقول لك القط مش نسال على صديقه بشبش، هاو بشبش. الرئيس زيد نعطي لك هكذاك، انا عندي تربيه الابقار. الحمى القلاعيه حكمتنا من الجوان تاع عام الاول الى يومنا هذا، راهي كارثة، راه ما حبوش يسينيالو، جايبينها périmée. وراهي اللجنة تاع المراقبة اللي يفيريفوا الادوية هذه، امور منين يجيبوهم؟ من مصر والاردن الادوية هذه. زيد الهند تعطينا هبه مليون جرعة تاع الحمى القلاعيه. هي انا البليس هذاك، هذه تقول لي كذا انا ما فهمتش الوزارة التجارية يمدوها غير spécifique، ما فهمتش وراهي رايحة هكذا. زيد هذا الوزير اللي يهضر عليه صافيكس، هذا جايب على بالك دوك باه تكون مدير لازم تضرب الويسكي باه يديرك مدير عام معاه. دوك هذا الانسان هذا صافيكس هذا سرقوا كاع الاموال الاجنبي، ال micros portables داو لهم كاع، داو لهم الامور. زيد هذو المراقبة اللي راح يديروا اضراب يوم تاع رمضان، يديروا لهم اضراب، كي يديروا لهم اضراب يوم ما عندهمش بامباسيات باه يراقبوا. روح نعطيك par exemple الدوائر تاعنا، شوف لا عندهم طوموبيلات يروح يدير لهم المخابر. وين هو وري لك يدير المخابر، كل ولاية عندها مخبر تاعها. ورا بقول لي يجيبوا لنا ال poudre de lait، الرئيس هي اختصاص تاعي هذه ال poudre de lait. تروح l'importateur واش يقول لك؟ تعطيني 26%، واش يدير لك؟ يدير لك 19%. حليب كاع ما الحليب هذا كاع ما يعطي لك تاع 26% يعطيها لك، يعطي لك تاع بلين يروح. زيد هذا interrupteur راك تشوف فيه، يا هو دايرينو made in كذا، وهو تدت لك تركبوا في يومين يتحرك. هلا الله ما عمرك. شوف يا الرئيس القط عاد ياك، شوف يقرمش، عاد يقرمش، راك شوف يعطوا له كيما يبغي. ما تقول لي شحال تاع المالية تاعها تاع بالدولار، انا تخلعت كي شفتها في كذا، شحال اموال طائلة وكذا. دوك هذه بقرة الحلوب توكل بني ادم ولا تبكر الحيوانات؟ انا والله ما فهمت اللي رانا نوكلوا الحيوانات، هذيك حاجة واحدة اخرى. انا ما فهمناش كاع امور. انت هذا صافيكس يجيبوا كان رئيس دايرة، كان عنده الاجرام، عنده مسبوق قضائي، يروح يديروا مدير عام، وهذه خلاص بهدلوا بينا القبر، سرقوا لهم les micros portables واحد ما لقاو خوه. هي انا البليش وراي الدولة هذه، وهذه الوزارة انا ما فهمتهاش اللغز تاعها، علاه هي بعثوها غير spécifique. انا جدي كاع ما شفتوش حكمها كاع، انا مي دخلت غير هذه c'est مختصة هذه امه، ويقول لك ندير autorisation، ها ال autorisation قال احبابهم واصحابهم باينين. هذا يجي ال lingettes الرئيس، هاي شلاغم القط، القط يسلع يمسح شلاغموها، هاي ال lingettes يمسح بها القط، ها ما يشوفوها لا الله ما عند رسول الله. ويقول لك انا وزير، يروح يشري غير طوموبيلات les contrôles des prix تاعو، يروح زيد تدخل مواد تدخل البلاد، منين تدخل؟ من ال port. واش يدير لك؟ يبعثوا ارساليات عبر المدراء كاع، يبعثوا لهم، هيا سحبوهم كاع، ياك ما تمسخروا بينا. هذه خاطر يدير قرار في التدخل تاعو هذا في التلفزيون، شفتوا واش يقول لهم؟ قرار غير قانوني وتجمد. يا البليس هذا راه باك بليس، هذه راه ما صبحتش وزارة، صبحت تمسخير هذه. باك بليس واش تهضر كي تقول لي غير قانونية هذه l'autorisation ومن بعد تجمدوها، تبعتها للولات والناس يدوا les autorisations بعد يعاودوا يجمدوها، est-ce que c'est logique؟ انا كي شفت ال lingettes القط يمسح شلاغموها، انا كان ياكل الفضلة تاعي كيف صباح خير مني. ايه انا بليس هذه وزارة كيقصروا بينا، وجاي ويقول لي الثقة، يا ودي وراي الثقة، هذه الثقة المتبادلة راهي كل واحد يعرف صباع صاحبه. انا ما نكذبش عليك، لا اله الا الله محمد رسول الله. من هذه الامور انا نقول لك les contrôleurs، الرئيس عندي في دار، عباك بلي ال contrôle كي يجوا من المديه تاعي انا، عباك بلي هما اللي كونترولوا الدوائر، وهذوك تاع الدوائر اللي 40 contrôleur قاعد ما عندهمش même pas كرسي. روح دير غير الكراسة ال contrôleur تاعك ما عندوش même pas كرسي، ويقول لك راح نحارب. واش تحارب انت؟ واش يحارب؟ واش يحارب؟